هذا ال SCAR. Yeah. بعد تبع الطلقة. كم سعره هذا؟ الغاز اللي بيطلع من الحبة بترجعه. ال AKM بيجي وزنه اخف. وزنه اخف. ال original ones بيكونوا صناعة روسية. السلام عليكم. اليوم vlog جديد ان شاء الله يعجبكم. بس قبل ما ابدا ال vlog بدي اي واحد عنده سؤال او عنده اقتراح للقناة يحط اقتراحه تحت بالتعليقات، وبدنا دعم اكثر عشان استمر. ويلا نبدا ال vlog. وهيك وصلنا لمحل الأسلحة عشان أورجيكم كم أسعار الأسلحة بلعبة ببجي ومعلومات عن الأسلحة اللي بلعبة ببجي. يلا نشوف إيش في عندهم أسلحة. ويلا نشوف أول سلاح. أول سلاح عندك ال SCAR 17. SCAR 308، 16 حبة في المشط. طبعا ال SCAR. كم سعره ال SCAR؟ سعره 3500. اتوقع بتيجي حجمها السبطانة 17 انش، عشان هيك بسموه 17. يعني الماسورة تبعته بتيجي 17 انش. ايوه. وعندك تقدر تعمل له ست وضعيات حسب حجم الشخص، طبعا بتختلف، انت يعني بتعين على حجمك. وكيف وزنه؟ وزنه والله مش ثقيل كثير. والله هيو بايد واحدة. هاي ال SCAR. طبعا عندك هاي كمان، هاي اللي بسموها ال cheek rest، تحط وجهك عليها لما تطخ. زي هيك. نرفع هاي. طبعا بيجي عندك اوضاع بتختلف، هاي بتتحكم فيها يمين يسار فوق وتحت. طبعا عندك حجمين للعيان، في واحدة صغيرة وواحدة كبيرة. Okay. هاي الكبيرة للمدى القريب والصغيرة للمدى البعيد. AR 15. AR 15 او M 16 كله نفس الاشي. او M 16. ايوه. طبعا عندك ال adjustable stock. تطلع وتنزل. عشان هاي تتحط على الكتف، صح؟ ايوه. كم سعره؟ سعره 750. طبعا هذا ال left hand one للشماليين. هذا للشمال، يعني في اشي لليمين وفي اشي للشمال. ايوه. تيجي 30 حبة. 50 BMG Barrett sniper rifle. Sniper rifle. مدى اتوقع 2 miles وصل مدى اكثر شيء. 2 mile هذا بوصل البعد تبع الطلقة. كم سعره هذا؟ هذا سعره تقريبا 10000. 10000 دولار سعره. ايوه. طب هاي ليش بتنحط؟ تخفف ال kick تبعته عشان لما تطخ ال recoil تبع الفرد ترجع. هاي شو بتعمل؟ all كل الغاز اللي بيطلع من الحبة بترجعه، فبتخفف شوي. Wow. هذا طبعا مش راح نقدر نحمله بايدي. هذا ثقيل. 20 حبة بس. بيجي 20 حبة. AK 47. ايوه، AK 47، AKM تقريبا. او AKM. ايوه، ال AKM نفس ال AK 47، بس ال AKM بيجي وزنه اخف. وزنه اخف. كم من طلقة هذا بالمشط تبعه؟ توسع 30 حبة المشط. 30 حبة. طبعا بتقدر تحط له adapter عشان تحط ال sniper. أيوة. يعني العين تبعت العين. ايوه، مش كثير. اشهر اسلحة في العالم، اسهل اشي اللي تشتغل عليها. هذا اي صناعة؟ ال original ones بيكونوا صناعة روسية. كم سعره هذا؟ سعره 900. Wow، almost 1000 دولار، 969. طبعا شايفين ب3 ثواني كان فكه ومركبه. ما شاء الله يعني. شوف كيف وزنه. وزنه اثقل من ال SCAR شوي. Wow، هذا وزنه ثقيل شوي، بس still handle. بس طبعا مع الطخ مش راح تقدر تمسكه، بس والله فيه وزن. هذا ال shotgun او ال pump action. 12 gauge. طبعا هذا اللي بيجي حبتين. طبعا بيجي طلقتين من جوا، بس طلقتين. في منه بيجي ماسورة من تحت زي هذولا. إيش اسمه؟ اللي بنسحب سحب. ايوه، هذا ال pump action. 12 gauge. هذا امريكي متعارف على اكثر اشي، Mossberg. سعره رخيص جدا. Wow، حقه 230 دولار. ملك الأسلحة الأم. هذا عبارة عن طلقة واحدة بس جواته، تنحط من تحت. وطبعا زي ما انتم شايفين اشي بخوف. هذا هو الأم اللي بحياته ما شاف. هاي الخزنة بتقدر تستخدموها عشان تحطوا فيها السلاح، بكون فيها password والبصمة تبعتك بتقدر تحطها. لازم تكون عندك، إذا عندك سلاح لازم يكون عندك خزنة عشان تبعده عن إيدين الناس. طبعا سعرها تقريبا 500 دولار، 460 دولار تقريبا سعرها. بالنسبة للأسلحة الكبار هاي بتوسع من 8 ل 10 أسلحة، تقدر تحط عليها بصمتك أو رقم سري أو تشبكها مع الواي فاي زي ما انتم شايفين، بس لازم يكون عندكم خزنة للأسلحة. زي ما ورجيناكم معظم أسلحة الببجي. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا لليوم، ودائما وأبدا بنقول لا نقول وداعا بل قلنا إلى اللقاء.